السلام عليكم اصدقائي صديقاتي، ça va عليكم؟ كلشي بخير؟ هاني الامور. هذا الفيديو هذا درتو اطلالة قصيرة على الجمهور ديالي كيتابعني على قناة اليوتيوب، ولهذا كنشكر جميع الاصدقاء الصديقات اللي كيتابعوني، الجمهور ديال عبر جميع مواقع التواصل الاجتماعي. ولهذا هذا الفيديو هذا درتو قصير، اطلالة قصيرة على الجمهور اللي كيتابعني. اللي بغيت نقول لكم هو عن قريب ان شاء الله غادي يكون سلسلة اللي غتكون عمل جديد، ولهذا غادي يكونوا جميع شباب جداد. وبغيت نقول لكم ان شاء الله عن قريب غتشاهدوا جميع كما كنعرفوا الاعمال، سواء قديمة الارشيف او الجديده. وباش ما كان ان شاء الله غادي يكون واحد l'annonce، وغادي اللي بغى يشارك مرحبا به، سواء الاصدقاء اللي كنعرفهم او جداد. ولهذا بغيت نقول لكم تهلاو في راسكم وبقاو تابعونا على قناة اليوتيوب والفيسبوك والانستغرام على المعلومات. ان شاء الله قريبا تشوفوا واحد l'annonce، ومرحبا بالجميع، كل ما عنده موهبة في المسرح، في السينما، في الموسيقى، مرحبا بالجميع. لهذا اصدقائي صديقاتي بغيت نقول لكم bye bye عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله.